السلام عليكم، دائما معكم أحمد السامحي من مدينة توريد. ودي هذه القصيدة إلى سكان مستقمار وسكان تنشرفي وقبيلة بني بوزقو بصفة عامة. رافقني يا صاحبي نمشي في الحين ومحبتهم في القلب عمر ننساها. أرض عزيزة وماليها زينين، فلاحة والزيتون واللوز معها، أشهرهم والي زيد معها العين وسيدي موسى والضاعة نكوتها. سكنها قبايل بالشلحة معلومين، وقاعي ما غير زيغن نشنين سيول نفهمها. فمصام دا ولاد حمو مشهورين، وزيد ولاد الحاج والميزاب معاها. فمصام دا ولاد حمو مشهورين، وزيد ولاد الحاج الميزاب معاها. سيدي عقبة غير زوره أمسكين، وهذو وليا الله بلادهم حفظوها. مستقمر عزيز حدوده معروفين، والجماعات خمسة حصروها. تان الشرفي دم والحم مقرونين، ومشرح حمادي بالسد حصرها. تان الشرفي دم والحم مقرونين، ومشرح حمادي بالسد حصرها. وملق الويدان وزا جوها غربيين، ومستقمر ورزاي الناس ونعرفها. أرض الأبطال كين منهما حيين، وفيهم من مات الرحمة يلقاها. ملقى الويدان وزا جاوها غربيين، ومستقمار والرزاين ناس ونعرفها. أرض الأبطال كين من حيين، وفيهم من مات والرحمة يلقاها. سول التاريخ وقرايا فهم، أبو حمارة وعساكر وثم كلاها، وابني بوزقو الحرار من بيهم يهتم ويذكر الأبطال اللي حروها. مستقمار عزيز واجب نتكلم، وخلى شخصيات والقصر كسبها. قياد ورؤساء للخير تقدم، وحتى في الخارج العمدة كسبوها. شلة مرافق عجبتني ذا المرسم، ودار العلم والقرآن شهرها. لاروش مستقمين بها تتقدم، علماء جيولوجيين هما جبروها. وكذا من مسجد مبني ومسقم، وانتم أهل الدين السيرة تبعها. وعسل السدر يشفي من نعدم، وبرمل الحصحاص دارك تبنيها. والنادي اللي كان للمرأة يخدم، تقاليد بلادها ما تنساها. مستشفى للطب خصو من يخدم، ممرضة وطبيب لابد منها. ودار الطالبة قرأ وتحمم، أقرأ بها تهتم، والابتدائي وإعدادي والأكل معها. المجلس مجهز، رئيس فاهم والقيادة حاضرة بوراقها. وطلبتك يا إله وانت يا تعلم، ومليك بلادي القلوب سكنها. ولله يا قمري من مستقمار عزم، وهذه رسالة لسيدي وصلها. وقول له مرسول عندك لا تحشموا البيعة والطاعة، لا حد انساها.
ورافقني يا صاحبي نمشي في الحين ومحبتهم في القلب عمرو ننساها، وأرض عزيزة ومليها الزينين فلاحة والزيتون واللوز معاها، وشهرهم والي زيد معاها العين وسيدي موسى والطاحن كوتا، سكنوها قبيل بالشلحة معلومين وقاعي مازي غن شنين سيول نفهمها، المصامدة أولاد حمو مشهورين وزيد أولاد الحاج والميزاب معاها. تحياتي لوليدة مستقمار ووليدة ابني بوزقوب بصفة عامة.